السلام عليكم ورحمة الله. إذا احنا كنا بدينا في لا دياجينيز، يعني التسخر، وكنا بدينا في لا فورماسيون دي زارجيليت، وسوف نتابع نكملو الوصف ديالنا. إذا قلنا هنا كتمثل عندنا هاد لو شيما. إذا هادي لا دوزيام بارتي كما كتشوفوا، لا دوزيام بارتي. إذا هنا عندنا لا تمبيراتور، كتشوفوا لا تمبيراتور، وهنا عندنا لا بريسيون، لا بريسيون، وهنا عندنا لا بوروزيتي، بوروزيتي، لا بوروزيتي. إذا كيما كتشوفوا لا بريسيون، إلا كنا هضرنا تكلمنا على لا تمبيراتور، قلنا لا تمبيراتور lorsqu'il va augmenter l'eau ça va s'échapper. كنعرفوا أن لو أكيد لو كيحتوي على لي سيل مينيرو، غنشوف هذا الأمر هذا. وعندنا لا بريسيون il va augmenter، بالتالي ماذا يوقع؟ كيحصل على ضغط. إذا كيوقع لا كومباكتاج، لو كومباكتاج ديال العناصر، لي بارتيكول ديتريتيك ديال لارجيل، وبالتالي كيوقع ماذا؟ كيوقع ضغط على لي بارتيكول كما كتشوفوا. بالتالي كيوقع ان لي فويت بين لي فويت entre les particules diminue، il devient plus petit. بسبب كوا؟ بسبب لا بريسيون، يعني الضغط. لا بوروسيتي كنتيجة، لا بوروسيتي كما كتشوفوا il va diminuer. هنا لا بوروسيتي كبيرة، يعني راه عندنا نفاذية كما كتشوفوا، النفاذية بين هاد الحبيبات. هنا النفاذية كتزيد تنقص حتى كتوصل هنايا النفاذية كتولي أقل ما يمكن. وكما كتلاحظوا هنا ملي كي لو سافا سيشابي، غادي ما يبقاش و لا بوروسيتي تنقص، غيبقى لنا دي بوتيت فويت. هاد لي بوتيت فويت غادي يكونوا يتملؤوا بماذا؟ غيتملؤوا بداك لو سيمون ديال لا دياجينيز، يعني يوقع دائرة السمنة بواسطة داك العناصر اللي كتكون لي زيليمون ديسو اللي كتكون في لو. اذا لي زيليمون ديسو اللي كتكون في لو، حيت كما شفتوا اننا ملي كنسخنوا مثلا ان بويار كيعطينا ماذا؟ كيعطينا لو كالكير. اذا سو سون دي سيل مينيرو، هاد لي سيل مينيرو كيكونوا في لو. بالتالي ملي كدوب، ملي لو سيفابوريز، كيبقى لنا لي سيل مينيرو، وهاد لي سيل مينيرو هما اللي يجعلوا الصخرة متماسكة. اذا نشوفوا الخلاصة ديال هاد الفقرة هادي. لي سيديمون s'enfouissent lentement et on observe la porosité diminue. كما قلنا la porosité diminue، donc élimination de l'eau par aussi la température كما شفنا. donc les grains se rapprochent entre eux. إذا كيوقع أن les grains ديال l'argile se rapprochent، يعني كيتقاربوا. إذا كيوقعنا la porosité diminue، يعني النفاذية كتنقص، وكذلك كيوقع لنا élimination de l'eau، يعني كنحيدو، كيوقع الماء كيمشي، ولي غران كيقتربوا بعضهم البعض. هنا بحال بداية لظاهرة ماذا؟ لا diagenèse. En s'enfouissant, les grains d'argile se rapprochent. إذا ملي كيتقاربوا les grains d'argile entre eux, les uns des autres, ils sont lentement transformés en une roche. إذا كيتحولوا بشوية إلى صخرة، بما أنهم كيتقاربوا نحو بعضهم البعض. au moins compact l'argilite، plus ou moins compact l'argilite. إذا كتكون تقريبا هي متماسكة، سميتها l'argilite.
اذا هاد العناصر كيكونوا كيتقاربوا. النقطه الاولى انهم كيتقاربوا، النقطه الثانيه انهم كيوقع لنا دائره السمنه. اذا نكملوا. هنا عندنا لا فورماسيون دي غري اي دي كونغلوميرا. لي غري هو عندنا الرمل، الحجر الرملي الخشن، وعندنا هنا لو كونغلوميرا هو ماذا؟ هو الرصيص. اذا لو كونغلوميرا est une roche sédimentaire formée de fragments agglomérés. اذا هي واحد الصخره رسوبيه كتكون انطلاقا من بعض العناصر تحدث فيما بينها، بحال كما كتشوفوا هنا عندنا دي بلوك وعندنا عناصر اخرى، عندنا لي غرافي الى اخره. كيكون لي بلوك ولي غرافي كيتقاربوا وكيعطيونا صخره كتسمى لو كونغلوميرا او الرصيص بالعربيه. اذا هنا بالنسبه الصخور اللي كيكون عندهم لو ديامتر كبير. وعندنا لو غري. لو غري تي روش سيديمونتير فورمي ا بارتير دي غران دو سابل. اذا هذا كما كتشوفوا راه فيه حبيبات صغيره. هاد الصخره كتسمى لو غري اللي هي الحجر الرملي الخشن. هاد الحجر الرملي الخشن كيتكون من لو صابل. اذا نشوفوا كيفاش تكون هاد العناصر، كيفاش تكونات. اذا باش نتاكدوا من ان la formation de grès et des conglomérats de poids est constitué le conglomérat. اذا من ماذا يتكون؟ كما شفنا لو كونغلوميرا. اذا نحيدو هذه. de quoi constitue le conglomérat. كما كتشوفوا لو كونغلوميرا مكون من ماذا؟ مكون من des blocs. إذن on déduit que la roche conglomérat est constituée des sédiments. إذن le conglomérat كتكون des sédiments qui sont les galets. mais comment c'est passé؟ إذن كيفاش وقع هاد العملية؟ كيفاش تكونت لنا لي بلوك لي غرافي الى اخره عطاتنا لو كونغلوميرا اللي هو الرصيص. نفس الشيء نشوفوا من اين اتى لو غري. de quoi est constitué le grès. كما قلت لكم لو غري كما كتلاحظوا جمع اصله من لو سابل. on déduit que la roche la roche qui est le grès est constituée du sédiment qui est le sable. mais comment c'est passé aussi؟ اذا كيفاش وقع هذه العمليه؟ كيفاش وقع هذا التحول هذا؟ اذا لهذا غنشوفوا la cimentation du sable dans un milieu aquatique. اذا نشوفوا هذه الفقره كما نقولوا الثالثه لا سيمونطاسيون. اذا سمنه الرمل في الوسط المائي. اذا ها هي السمنه المراحل ديالها. اذا كتشوفوا عندنا الرمل كيكون هنا سو سون دي سيديمون ديال الرمل. كيوقع لونفويسمون او كومباكتاج، كيوقع التقارب بين هاد العناصر. والكومباكتاج بواسطه الضغط كيكون واحد الضغط ممارس. وبالتالي شنو كيوقع اذا حنا هنا في الميليو اكواتيك ان لو il s'enfuit ولا il s'échappe. l'eau s'échappe و لي غران سو رابروش كيتقاربوا لي غران. بعدها كيوقع ايضا لو كومباكتاج. وبعدها شنو كيوقع؟ اذا سيركولاسيون دو لو سور ساتوري. اذا لو اللي كان عندنا هنا كيخرج لو كان شارجي افيك لي سيل كيبقاو لي سيل داخل هما اللي كيعطيونا لي سيمون. اذا كيتعطينا سو سون دي سيمون اللي غادي يسيمونتيو لي غران اللي هما لو سابل. وفي الاخير كيكون عندنا فورماسيون دان سيمون بار لا بريسيبيتاسيون. اذا نشوفوا التلخيص ديال هاد الفقره لونفويسمون اي اوغمونطاسيون دو لا بريسيون. كيوقع زياده في الضغط. بعدها كيوقع لاكيميلاسيون دو كوش دو سابل. كيوقع زياده ديال الطبقات ديال الرمل. لو ايشاسي الماء كيتم طردوه. وبعدها لي مينو كما قلت لكم لي ميني غوديسو بريسيبيت اونتر لي غران. العناصر المذابه الاملاح المعدنيه كتبريسيبيتا كتبقى تما وكتعطينا اون روش كومباكت يعني صخره صلبه.